أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا خير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن 3 عربيات إيسوزو دي ميكس 2 كابينة مستعملين للبيع في مصر. ده هيكون موضوعنا النهاردة، ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا نتوكل على الله ونقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية إيسوزو دي ميكس 2 كابينة موديل العربية 2011. العربية فابريكا بالكامل من الداخل والخارج. العربية حالة المكنة ممتازة، ما حلتش مسمار. العربية فيها جواب تعديل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2011 2 كابينة. سعر العربية 310,000 جنيه. سعر العربية 310,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 03 55 53 118. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 03 55 53 118. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2020 2 كابينة. العربية فيها جميع الكماليات. العربية اوتوماتيك، العربية دفع رباعي، العربية فيها تحكم طارئ، العربية فيها فتيس اوتوماتيك ومانيوال. العربية فيها كاوتش 18 جديد. العربية فيها جنط ألومنيوم. العربية فيها كاسة تاتش وكاميرا خلفية وليد أمامي وخلفي. العربية بدون بويا خالص. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2020 2 كابينة. سعر العربية 560,000 جنيه. سعر العربية 560,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 50 60 903. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 50 60 903. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2019 2 كابينة. العربية زيرو. العربية فيها عداد شرعي 95,000 كيلو. العربية الاستبن بتاعها منزلش على الأرض. العربية بدون جرام بويا واحد. العربية مرور السنبلاوين. العربية فيها رخصة لمدة سنة. العربية بالبصمة. العربية اوتوماتيك. العربية فيها فرامل ABS، والعربية فيها مانع انزلاق، والعربية فيها تثبيت سرعة، وكمان فيها جنوط سبور. العربية فيها كاوتش جديد وكاميرا خلفية، وكل حاجة في العربية سليمة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2019 2 كابينة. سعر العربية 520,000 جنيه. سعر العربية 520,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 66 65 44. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 66 65 44. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 66 65 44. موضوعنا النهاردة خلص. استنونا بأسعار جديدة ومواضيع جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.